ابتدى يطلع لك شعر ابيض بالروح بينبه بالتحديد محصول كان موقف وخناقه ودخلت صالون الدنيا جديد يا ضنايا ونفسك في حلاقه الحزن وهمك والحرمان كانوا شغالين وقتها صبيان ولا يعرفوا حاجه عن الاخلاق وزمانك كان هو الحلاق بصيت حسيت من نظراته في حاجه ما هيش مظبوطه قام شايلك ورفعك على الكرسي حالا قام خانقك بالفوضى طلع كان مكنه ما يتوصوا وقام جايب شعرك من نصه شعرك معرفش بقى يعافر ولا ياكل عيش وهي مقص قلت له يا شيخ الله يسامحك صاب همك خد وشك فتله بوظ لك شكلك وملامحك خلى اللي يشوفك يفتكرك عفريت او طالع من فانوس يسكت لا طبعا ما يصحش قام فاتح الدرج وجايب الميس قلت انت خلاص هيظبطها تاجيله يمين يا دي هو شمال حد دم دماغك شلفطها صاب شعرك فوق كتفك مرمي وكان جرح بينزف على كدمات الشعر ده كان ايام عمرك والشعر الشايب كان ازمات وسنين فيها الدنيا منقت بصيت في مراية العمر تشوف ايام الفرح اللي تبقت والشعر وصل اي محطة فلقيت ايامك ظلمتها بانت في عينيك نظرة حزينة حلاق مفتري وابن لزينة ما يصدق يلقى زبون جاهل بصراحة انت كمان تستاهل ما تبص ليش ولا تستغرب كان مرة زبون قبلك جرب نصحك ما سمعتش لنصايحه وخلطت نصايحه بفوازيره كبرت الدي وعليت الجيل ورفضت تصدق تحذيره وابتدى يطلع لك شعر ابيض في الروح بينبت بالتحديد ودخلت صالون الدنيا جديد متعشم في حلاقك ابوريا والايام حلقت لك زيرو.